طيب اوكي، احنا ده كتاب الريدنج. اوكي، خلينا نراجع بقى. يعني دي طبعا الحصة الثامنة، فده معناه ان احنا يعني خلاص النهارده بنخلص ايه، نص الكورس. يعني احنا عدينا نص الكورس. تعالوا نشوف بقى الكورس ده. احنا اول 4 حصص كنا خدنا رايتنج وشوفنا كتاب الرايتنج قبل كده. الريدنج بقى زي ما قلنا هو عبارة عن 2 levels. الريدنج مستويين. المستوى الاولاني اللي هو ان احنا بنفهم الحاجة زي ما هي مكتوبة، اللي هو المستوى اللي هو ما فيهوش فن. يعني انا بفسر او بعمل interpretation للي مكتوب قدامي، من غير يعني من غير ما اعمل اي استنتاجات بقى، من غير ما اشغل مخي. يعني اللي هو بستشف اللي مكتوب وخلاص. اللي هم skill number 1 اللي هي ال words in context، اللي هو guessing the meaning of a word كما هي مستخدمة في ايه، في ال في التكست اللي جاي. ودي كانت الأسئلة اللي احنا قعدنا نحل عليها. خلاص، اللي هي الأسئلة بتاعت خان أكاديمي. احنا اتفقنا from day one، وبعدها تاني يا جماعة، أي حد بيخش الأمريكان دبلومة محتاج إن هو يمسك الخان أكاديمي دي، يمسكها كده. يعني يحفظها، يحفظ اللي فيها، يفهمها. طبعا ما الأمريكان ما فيهوش حفظ يعني. وهتقول لي اي اس تي، هتقول لي انا داخل سات، هتقول لي انا داخل اكت. هم كلهم واحد، هي نفس الدروس. ولكن الاختلاف كله يا جماعه، لو انت مسكت دلوقتي امتحان سات او امتحان اي اس تي او امتحان السات القديم اللي هم دلوقتي عاملينه ديجيتال سات، هي نفس الافكار بس الشكل مختلف. مرة هيجيب لك باسج طويلة عليها 10 أسئلة، مرة تانية في امتحان تاني هيجيب لك سؤال بسؤال زي اللي هو السات الجديد، مرة تالتة الأكت بيبقى عبارة عن باسجات عليها أسئلة. هي الأشكال مختلفة، شكل الامتحان والوقت بتاعه، أحل كام سؤال في كام دقيقة، مستوى اللغة، مستوى صعوبة اللغة هو اللي بيفرق. لكن الفكرة واحدة. هيجيلك سؤال أو هيجيلك يعني أسئلة بتقولك طلع لي معنى الكلمة الفلانية، وهيجيلك أسئلة بتقولك طلع لي المين ايديا بتاعة الجزء ده، وهيجيلك أسئلة يقولك هات الافيدنس على الفكرة دي و تمام. نفس الحاجة في الرايتنج. السبجكت اند فيرب اجريمنت، الفراجمنت، الران اون سنتنس. فاكرين الحاجات الحلوة دي؟ خلي بالكم من الحصة الجاية إن شاء الله هنرجع لها، هنراجع عليها وهنرجع تاني للرايتنج. اوكي، انا شغاله ايه، بلوكس كده 4 في 4. فلحد كده تمام. فالكتاب ده زي ما انتم شايفين اهو، هي دي اسئله خان اكاديمي اللي احنا ايه، اللي احنا قعدنا قتلناها بحثا. ايوه يا احمد اتفضل. بس سؤال بس، هو انت حضرتك بعت لنا حاجه الفوكاب؟ بص، انا اتفقت معاكم طبعا from day one ان احنا الفوكاب ما فيهوش حفظ، صح؟ اه، اللي هو ولكن بنشتغل برنامج الترجمه وكده. بنشتغل بنترجم الكلمات زي ما بتطلع لنا، وبنقوي الفوكاب بتاعنا على حسب اللي بيطلع لنا. بس بصراحة يعني starting from today احنا كنا بدأنا من فترة البروجرام اللي هو بتاع الريدنج، اللي هو الموقع الريدنج ده اللي المفروض ان انتوا يعني في ناس بتقرا منه، وفي ناس منكم انا زعلانة منهم قوي او زعلانة عليهم. يعني انا مش بزعل منكم، انا بزعل عليكم. حتى انا بقعد كده ايه انكشكم يعني على الجروب وبنزل الريبورتس وكده. وانا هتكلم دلوقتي في موضوع الريبورتس ده. لان طبعا انا ملاحظه ان في ناس، انا مش عارفه ده عشان الامتحانات ولا ايه، بس في ناس يعني ما بتجيش جنب الهوم ورك خالص. انا اتصدمت والله. يعني الحاجات اللي خدناها الحصه اللي فاتت او اللي قبلها تقريبا ما فيش حد جه جنبها خالص. يعني بس خلينا نتكلم في ده بعدين. starting from today انا هزود حاجات في الفوكاب. يعني في موقع كده في الفوكاب هنشتغل عليه. يعني هو مش حفظ قوي على قد ما هو عارفين الفوكاب لما بنقعد نقرا نوفلز. لما بنقعد نقرا نوفلز الفوكاب بتاعنا بيزيد. هو الموقع ده بيعمل نفس الحاجة بس بطريقة أسهل شوية، أسهل شويتين 3. فهنبدأ من النهاردة سيستم جديد برضو للفوكاب. تمام، أنا واخداكوا واحدة واحدة. يعني ما حبيتش إن أنا كربس المواقع كلها مرة واحدة، لأن على فكرة الحاجات دي هتكمل معاكوا للآخر. الموقع اللي بتقعدوا تقروا عليه كل ده يوم. غير ريد وورك صح؟ انت زعلانة، انا حاسة كده اللي هو ده ايه يا ميس.
لا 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 مش سهل أنا. هو بصي، هو زي ما قلت لكم قبل كده، هو اي حاجه هتخليك تجيب سكور محترم جدا جدا في الفرعين بتوع الانجليش، سواء الريدنج او الرايتنج اللي هو الجرامر ده، هما حاجتين ما لهمش تالت على فكره: سرعتك في القرايه والفوكاب بتاعك. الفوكاب بتاعك وسرعتك في القرايه، الحقيقه الواحد مش عارف مين فيهم اهم من التاني. فانا لازم، ده واجب عليا، انا لازم اديلك من واحنا دلوقتي في التأسيس كده، في مرحله التأسيس، لازم اديلك حاجه تقوي ده وتقوي ده. بدأنا بالحاجة اللي بتقوي سرعة القراية، اللي هو اللي هو passage every day. وفي الحقيقة ناس يعني ما شاء الله انطلقت وعمالة بتحل فعلا، they don't miss an assignment. لكن في ناس ما بدأوش أصلا، وفي ناس عملوا مثلا شوية وسابوا شوية. تقريبا الناس اللي عندها امتحانات مزنوقين وكده مش مشكلة، عذرهم معاهم. في بقى حاجة تانية اللي هي الفوكاب ده بيجي منين؟ هو في الامتحانات اللي انتوا هتخشوها دي، سواء كانت سات أو EST أو ACT، هما بيجيبوا الامتحان منين؟ من الكتب المشهورة. الكتب المشهورة اللي هي النوفلز بقى المشهورة، والكتب المعروفة وكده. وهي الكتب دي هي اللي فيها الفوكاب اللي انت بتشوفه في الباسجز اللي بتحلها، واللي انت بتشوفه في الامتحانات. فاحنا اللي هنعمله ايه؟ هنبدأ بقى بروجرام جديد برضو، هنكمل فيه برضو، ان احنا مرتين في الأسبوع، مش كتير يعني، مرتين في الأسبوع. مش عايزه اقول نحفظ بصراحه، هو انت هتبص على لستة الكلمات، هما بيبقوا 20 كلمه، اللي هم اهم 20 كلمه في الكتاب ده بتيجي في الامتحانات. يعني هما اللي عامل الموقع ده الحقيقه حد عبقري. يجيب لك مثلا روايه مشهوره جدا اسمها مثلا Great Expectations، تسمعوا عنها؟ او يجيب لك روايه مشهوره اسمها To Kill a Mockingbird، اللي هي الحاجات بقى الايه، امهات الكتب في الامريكان، الحاجات المهمه قوي. بيجيب لك الروايه دي ويشوف هي في امتحانات السات والاكت ايه هي اكتر كلمات في الرواية دي كانت مستخدمة في الامتحانات، او كانت بتيجي فعلا في الامتحانات. بيطلع لك اكتر 20 كلمة انت محتاج انك لازم تعرفهم. والاحلى من كده ان هو بيطلع لك كل كلمة بالمعاني بقى ايه المختلفة بتاعتها. يعني في كلمات ليها معنيين مختلفين، في كلمات ليها 3 معاني، عارفين انتوا بقى الجو ده. وبيقول لك بص، شوف بقى يا حاج كده، بص على ال20 كلمة دول، وبعدين خد بقى ايه الكويز ده. الكويز ده ما بياخدش 10 دقايق على بعض، ولستة الكلمات كمان على بال ما بتقراها وتقرا الديفينيشنز وتقرا السنتنسز. يعني هو الحاجه الحلوه في الموضوع ان هو مش بيديلك الكلمه ومعناها كده بوم طخ كده، لا، اللي هي الطريقه الغلط، لا، هو بيديلك السنتنس وبيقول لك اهي الكلمه جوه السنتنس، فانت بتفهم معنى الكلمه من الطريقه اللي هي محطوطه بيها في السنتنس. ده بقى اللي انا هشتغل عليه الفتره الجايه، تمام؟ بس هقول لكم ازاي بقى كمان شويه. اوكي؟ طيب، نرجع بقى لموضوعنا الاساسي. فين كتاب الريدنج؟ انا يعني حطيته لكم اهو. اوكي؟ ولو ان انا حاسه يعني موضوع كتاب ده بقى يعني مش عارف، حاساه موضه قديمه، بس طبعا مهم ان احنا يبقى عندنا ريسورس، يعني يبقى عندنا الحاجات مكتوبه قدامنا. طيب هو ده الكتاب اللي هو فيه الاكسرسايز بتاعت خان اكاديمي كلها. ده نقطه البدايه. النهارده ده الدرس اللي احنا هناخده اهو، شايفينه اسمه ايه الدرس؟ مش مشكلة يا جانا، اتس اوكي، مع كلنا النت بتاعنا مش حلو. يعني المهم بس انك تطلعي وترجعي. الدرس ده يا جماعة اسمه textual evidence، اللي احنا بدأناه المرة اللي فاتت بس ما شفناش لسه أسئلة الامتحان، فاكرين؟ اللي هو ان انت بتختار الايفيدنس اللي بتعمل سبورت او بتعمل بروفينج لايه؟ لكليم معين، او لفكرة معينة، او لارجيومنت او اوبينيون معين. احنا بدأنا نحل على الكلام ده فعلا المرة اللي فاتت، فاكرين؟ والنهاردة هنكمل، بس انا هجيب اخرها بقى. يعني النهاردة ايه الجام اللي هنعملها دلوقتي؟ احنا دلوقتي هنحل اكسرسايز كده مع بعض. اوكي؟ فانا هعمل جروب جام دلوقتي عشان نحل مع بعض. فالفكرة هنا زي ما انتم شايفين الدرس ده بيطلب منك ايه؟ هو بيقول لك consider this claim. فكر كده شوية في الرأي ده. يعني تخيل كده ان في واحد رايتر كتب لك الفكرة دي،
وبيقول لك اختار لي بقى the strongest evidence to support the claim. ده بقى الفكرة دي أو الشكل السؤال ده بيجي برضو في الامتحانات اللي احنا هندخلها على اختلافها. بيجي بقى شكله ايه؟ طبعا يعني بتختلف من امتحان لامتحان، لكن الفكرة واحدة، المبدأ واحد، المهارة واحدة. يعني دايما عود نفسك مع الريدنج ان انت بتتعامل مع ايه؟ مهارة. مفيش حاجة هينفع احفظها، لكن في سكيل، يعني في مهارة انا هتدرب عليها. اوكي، جاهزين؟ لحظة كده اظبطها لكم بس. اوكي، جاهزين؟ نحل اول واحدة. يعني قبل ما ابدأ الجام كالعادة هحل معاكم اول واحدة. حلينا زيها، بس كان مستوى ايه بقى؟ كان مستوى جريد 9 جريد 10. اللي قدامك دلوقتي يا حبيبة ده جريد ايه بقى؟ 12، اللي هو المفروض ان هو اصعب حاجة. اتفقنا؟ بعد كده على طول، يعني بعد بقى ما ايه، انا واخداكوا، انا ايه عماله جرجركوا كده، واخداكوا واحده واحده. تمام؟ فانا دلوقتي ايه، المره اللي فاتت يعني ابتدينا بان احنا بنحل اللي هو المستوى البسيط، اللي هو الفوكاب بتاعه حنين، مستوى جريد 8 و9، وده اللي كان الهوم ورك. باي ذا واي، انا على فكره انا مقهوره من الهوم ورك. استنوا كده يعني ثانيه كده، نفتح الهوم ورك بقى قبل ما نبدا شغل النهارده. معلش نراجع كده على الهوم ورك ونتحاسب، عشان انا عايزه افهم بقى، انا عايزه افهم انتوا ما بتعملوش الهوم ورك ليه. ثانيه كده. طيب بصوا يا شباب، ده كان ده التقرير، الريبورت بتاع الهوم ورك بتاع المره اللي فاتت. انا اتكسفت انزله بصراحه. كسفت انزله على الجروب والله، لان هو زي ما انتم شايفين 2 بس مشكورين جدا طبعا هم اللي حلوا الهوم ورك ده. وفي لا، في يعتبر كده 3. ماشي اوكي، هم زادوا شويه عن اخر مره بصيت عليها، بس الباقي ما جاش جنب الهوم ورك ده خالص خالص. يعني بقيه الناس ما جاتش جنب الهوم ورك ده خالص. ف طبعا احنا لما ما بنعملش البراكتس بتاعنا بنلاقي الحاجات عماله تتراكم علينا، ودي مصيبه. تمام؟ فبليز يا جماعه، السكيلز، المهارات ما ينفعش انها تتعمل على اخر لحظه. يعني احنا المفروض ان احنا ماشيين كده ايه، قليل مستمر خير من كثير متقطع. الكثير المتقطع ده كان ينفع زمان لما كنا مثلا بنقعد ايه، نحفظ حاجه مثلا ليله الامتحان، نقعد نحفظ وتاني يوم نسمع الحاجات وخلاص. لكن الكونسيبت ده استحاله ينجح في الامريكان، ان انا بكربس كل حاجه على اخر لحظه واديني بقى الخلاصه ليله الامتحان. الكلام ده يا جماعه قمه الدمار في الامريكان، ما ينفعش. حتى عشان كده في كلمات تعتبر بالنسبه للامريكان سيستم احنا بنقولها علشان نفسيا يعني هي بتشجع الطلاب، لكن في الحقيقه الكلمات دي ملهاش اي قيمه في الامريكان. زي كلمه تسميع، انا هسمع، مش انا ممكن ساعات هسمع لكم الفوكاب بس بطريقتي انا، يعني اللي هي الطريقه اللي بتضمن انكم تكونوا فعلا قريتوه صح وكده. بس حته ان انا يعني اقعد اعمل حصه كامله مثلا عشان اخلي العيال تقعد تسمع قدامي، ده منتهى العقم اللي في الدنيا. ملوش علاقه ولا بتعليم ولا بامريكان ولا باي حاجه. كان بيتعمل زمان في الناشونال كمان، وحتى في الناشونال بطلوا الطريقه العقيمه دي. دي اول نقطه. تاني حاجه، ودي حاجه للاسف انا بستخدمها كتير، اللي هي مراجعه ليله الامتحان. انا اعترف انا نفسي ساعات بقول كده، يلا نراجع مراجعه ايه، ليله الامتحان. الكلام ده يا جماعه ملوش علاقه خالص بالامريكان. الامريكان اللي ذاكر من زمان قوي، واللي ما ذاكرش مفيش فايده، لانه تراكمي. وانا بقول لكم اهو الحاجات اللي انتوا شغالين بيها دلوقتي دي، انا عشان كده بقول لكم الكتب دي ملهاش اي اهميه، اللي انا بعتها على الجروب على فكره. الكتب دي اهميتها الوحيده بس انك بتراجع على اسامي الدروس، وكل حاجه موجوده قدامك، مطبوعه قدامك لو انت طبعتها. يعني هي دي الهدف من الكتب يعني. لكن المهم الممارسه، المهم انك تقعد تقرا كل يوم وتحل اسئله كل يوم، وتخش على الفا تيست بريب، وتخش على ريد وركس، وتخش على فيربال ورك اوت بتاع الفوكاب اللي انا هوريه لكم النهارده، وتخش على مش عارف مين، وتخش على مش عارف ايه. فاهميني؟ فيا جماعه لازم تعملوا الهوم ورك ده، لازم كل يوم
نخش نشتغل ونتمرن على سكيلز. تمام. فاحنا اخر مره كنا شغالين على ليفل ايه؟ ليفل جريد 8 اهو، اللي هو اللي انا حاطاه لكم هوم ورك، اللي هو اسهل حاجه في الدنيا يعني. اوكي، يبقى الفرق بين اللي احنا عملناه المره اللي فاتت وبين ده ايه؟ ايه الفرق؟ حد خد باله؟ اكتبوا لي كده في الشات. مفيش مشكله، بس انت هظبط لك انا الموضوع ده. حاضر. يس، بالظبط الفرق في الليفل. اوكي، يعني هتلاقوا بس ان الاسئله دي هتلاقوا ان الاسئله دي اللغه بتاعتها اصعب شويه، complicated شويه. ده تمهيدا لايه؟ ان احنا بقى على طول الخطوه الجايه على طول هلعب معاكم لعبه كده. هنلعب يعني، انا الدرس ده رخم يا جماعه ودمه تقيل. درس يعني مش عايزه اقعد اقول بقى رخم ودمه تقيل والطاقه السلبيه دي. هو الدرس ده يعني مش عارفه اقول ايه، هو دمه تقيل فعلا. فاحنا هنلعب بقى، ماشي؟ يعني لما هاجي احل معاكم اسئله الامتحانات هنحل باللعب، بالجيمز، ماشي؟ ان شاء الله هنتبسط يعني. طيب، الاول بس نحل التمرين ده قبل ما اعمل الجام. اوكي، عايزاكم بقى تقولوا لي الكليم ده اللي هو cheerleading which requires great physical skill. Great physical skill is a legitimate sport. Can you guess the meaning of legitimate sport؟ لما اقول لك على التشير ليدنج اللي هو بنشوفه في الافلام، البنات القطاقيط دول اللي بيقعدوا مش عارف ايه، يقعدوا يشجعوا فريق الكوره، بيبقوا بنات كده صغننين في المدرسه يعني، وبيقعدوا يس بالظبط. legitimate هنا معناها actual sport، مش مجرد حاجه for fun مثلا او حاجه استعراضيه او كده، لانه it requires great physical skill. ده رايي، خلي بالكم، ده رايي يحتمل الخطا والصواب. يعني ايه؟ it's not a fact. احنا طبعا خلاص يعني عدينا مرحله الفاكت اند اوبينيون. احنا في ابتدائي بنتعلم في الماكسيمم في الابر اليمنتري، المفروض ان احنا بنتعلم ان في حاجه اسمها اوبينيون اللي هو رايي، وفي حاجه اسمها فاكت اللي هي فاكت غير قابله للجدل او المناقشه. لكن cheerleading is a legitimate sport، لا معلش، ده claim. This is not a fact. خلاص. طب ايه اللي ممكن يثبت الكليم ده؟ مين في دول؟ اللي فوق ولا اللي في النص ولا اللي تحت؟ بصوا اللي فوق بتقول researchers have concluded that cheerleading is now the leading cause of catastrophic injuries for all high school and college females. الباحثين اكتشفوا ان هو السبب في اصابات كارثية. هل ده بيثبت حاجة؟ بيثبت الكليم اللي فوق؟ فكروا كده شوية وقولوا لي. هم 3 اختيارات. اوكي، A و B و C، ماشي؟ اللي في النص بتقول ايه؟ A high school senior told the school newspaper, my brother is a football player and as a cheerleader I train just as hard, take just as many risks and compete just as seriously as he does. Is that strong enough؟ هل الكوتيشن دي by one person is it strong enough ان هي تعمل support للكليم ده؟ فكروا شوية واكتبوا لي في الشات. تالت واحدة بقى، تالت piece of evidence بتقول لك the American Medical Association اللي هي منظمة الصحة الأمريكية، حاجة بقى مكان كده محترم ومكان credible. يعني إيه credible؟ هنتكلم حاضر، هي A ولا B ولا C؟ credible يعني يعتمد عليه وممكن نصدقه لأنه expert، يعني مكان مليان علماء وبتاع موثوق بيه، صح. The nation's largest physicians group، يعني هي أكبر مكان، أكبر تجمع للأطباء للدكاترة في البلد دي. officially recognizes cheerleading as a sport. خلاص الموضوع بقى رسمي، هما بيعترفوا بيه كرياضة، ماشي؟ مين في دول بيثبت الكليم اللي فوق؟ ناخدهم one by one. اللي فوق هنا لان في ناس اختارت اللي فوق، هو ما حدش اختار اللي في النص طبعا لان ده مجرد رأي واحدة، يعني بنوتة صغيرة طالبة، لا يعتد بيه. رأي بيرسون واحد وحد مش خبير، ده ما يعتبرش ايه support حقيقي.
نبص على اللي فوق. researchers حلو have concluded that cheerleading is the leading cause السبب الأول للcatastrophic injuries. هل ده بيثبت إن دي legitimate sport؟ هل معنى إن الأكتيفيتي ده سبب لإصابات كتير هل ده support إن هو رياضة؟ لا طبعا. أوكي؟ يعني إيه الحاجة اللي بتقنعني أنا إن دي رياضة حقيقية؟ إن يجي لي مجموعة من العلماء يقولوا لي على فكرة الcheer leading is recognized by us officially as a sport. يبقى هي دي ايه السبورت اللي انا بدور عليه. اوكي طيب واحده كمان ولا نبدا الجام بقى؟ تعالوا نبدا الجام عشان انا مش عايزه اطول ايه في المرحله دي. انا عايزه نخش النهارده على اسئله امتحانات على طول. اوكي فيلا you can join my jam. ماشي يلا بينا. اوكي يلا. تمام انا دلوقتي دخل معايا مين بقى؟ بسنت وإياد وحبيبة وجنى الوكيل ومارينا ونورين وريناد ويحيى. يا أهلا وسهلا بيكم. أنا مستنية هنا هانيا وجنى محمد. جنى محمد عندها مشاكل في لا دي جنى الوكيل هي اللي عندها مشاكل في الكونكشن. المهم يعني مستنياكم. يلا شباب يلا يا شباب. أوكي ماشي تمام. تعالوا نبص بقى إيه على الكليم كده. بس انا عملتها غلط. هي اصلا نفس السؤال يعني فطبعا غيروا الاماكن. هم غيروا الاماكن فاحنا اخترناه عمياني يعني. لا هي المفروض اللي ايه اللي في النص. تمام مش مشكلة مش مهم. تاني واحدة بقى for the benefit of all citizens fluoride should be added to drinking water. خلي بالكوا ده ديبيت رهيب في أمريكا على فكرة. دي خناقة كبيرة قوي إن هم في ناس شايفة إن مش من حق الحكومة تحط مادة كيميائية على المية وفي ناس شايفة إنه ما دي حاجة كويسة. خلاص فأي حاجة في الدنيا يعني تحتمل الصواب والخطأ. المهم يعني for the benefit of all citizens fluoride should be added to drinking water. مين في دول بيعمل support للكليم ده؟ تمام يا حبيبة. تمام يا جنى ونورين برافو وريناد ويحيى برافو برافو برافو. ورهف وإياد بسنت برضو برافو مش مشكلة. وأحمد. أنا مستنية دلوقتي جودي ومارينا وسلمى. ماشي يا جودي برافو برضو no problem. we can always make mistakes عادي. أنا مستنية دلوقتي سلمى. يلا يا سلمى. Okay. More than half of Americans have fluoride in their drinking water. This doesn't prove anything. يعني it doesn't prove إن إحنا we should. كون إن نص الأمريكانز عندهم المادة دي في المية بتاعتهم it doesn't prove anything. ما أقنعتنيش. Some experts say that the fluoridation of water may threaten. دي بتقنعني بالعكس. يعني تاني واحدة دي أقنعتني بالعكس إن الفلورايد ده حاجة مش كويسة أصلا. طب وآخر واحدة many experts agree that the fluoridation of water helps prevent tooth decay. فدي الوحيدة اللي هتخليني أقتنع إنه yes we should add الفلورايد للdrinking water. طب اللي بعده wikis اللي هي websites that allow users to generate and alter content. مواقع كده بتسمح للناس اليوزرز العاديين ان هم يحطوا المحتوى بنفسهم generated
او to alter it. يعني عادي جدا ان انا اخش على ويكيبيديا وابتدي اغير فيها حتى لو انا ما بفهمش حاجه في الموضوع. فهو هنا بيقول لك are not reliable sources for academic research. لما باجي اعمل بحث علمي ما فيهوش بقى، المفروض ما فيهوش هزار يعني، فالمفروض ان انا ايه ما استخدمش او ما ارجعش للويكيز. ايه هي السترونجست evidence اللي ماشيه مع الكلام ده، اللي بتثبت لي فعلا ان هم not reliable؟ طيب معايا دلوقتي، اوكي برافو حبيب، بغض النظر بقى انتوا جاوبتوا صح او غلط، اللي جاوب معايا دلوقتي حبيبه وجنى وجودي ومارينا ونورين وريناد وسلمى ويحيى. ماشي، انا مستنيه الباقي. ماشي يا بسنت، برافو، جود تراي. اياد برافو. احمد جود تراي، نايس تراي. مستنيه دلوقتي بس رهف. طيب هو السؤال ده لخبط ايه ناس كتير، تعالوا نفصصهم كده one by one. ماشي. أول واحدة بتقول many wikis allow anyone not just subject matter experts, it allows anyone مش بس الخبراء to post information on their sites. يعني تخيل كده موقع بيسمح لكل من هب ودب إن هو يعدل ويزود معلومات. يعني أنا دلوقتي لو دخلت مثلا قلت إن الفنان المشهور مثلا توم هانكس اتولد في محافظة الدقهلية ما حدش هيوقفني، nobody can stop me. تمام. فطبعا ده أكتر دليل على ان الكلام اللي هنا ده صح، ان هي مواقع اصلا اي حد بيخش يلعب فيها، اي حد ممكن يبهدل الدنيا فيها ويغير المعلومات. ازاي اثق فيها؟ it's not a credible او a reliable source. تاني واحدة بتقول ايه؟ many wikis were first launched in the 21st century while encyclopedias have been used since the 18th century. هو هنا مجرد ان هو بيقارن ان الويكيز دول اللي هم اونلاين دول بدأوا في القرن ال21 والانسايكلوبيدياز موجودة من زمان. هل ده مقياس للكريديبيليتي؟ هل ده اللي هي تاني واحدة دي، هل الحاجة لو هي أقدم يبقى هي ريلايبل أكتر؟ لا. خلي بالكم احنا هنا طلعنا بره اللغة. يعني الدرس ده يا جماعة ده مش درس انجلش، ده درس لوجيك، درس ايه؟ منطق. واحنا قلنا الكلام ده قبل كده. الهاير اوردر ثينكينج سكيلز في الريدنج هي بتطلع بيك بره نطاق اللغه. احنا مش بنتعلم دلوقتي اللغه وخلاص مجرد ان احنا بنقرا وخلاص، لا ده احنا بنتعلم نستخدم التفكير المنطقي. فهنا هو في الايفيدنس دي، لان في ناس اختارتها الايفيدنس دي، مش معنى ان حاجه اقدم من حاجه تانية يبقى هي المفروض ريلايبل اكتر منها. اوكي. ومش معنى ان حاجة حتى اقدم من حاجة تانية ده مش معناها ان يعني الحاجة التانية دي مثلا ما تبقاش reliable عشان في حاجة كانت موجودة قبلها. it doesn't prove anything, it doesn't prove الكلام ده. ايه الحاجة اللي proves ان الويكيز are not reliable؟ الكلام اللي فوق هنا ده. طب اخر واحدة، Jacob Keller, a political science professor, forbids his students from citing wikis. يعني ده واحد مدرس في الجامعة، ماشي على عيني وعلى راسي، بس he's not an expert في المجال ده. وهو شخص واحد، هو شخص واحد بيمنع الطلبة بتوعه انهم يستخدموا الويكيز. ده مش دليل على ان الويكيز are not reliable. لا، الدليل المنطقي ان ممكن اي حد يخش ايه يغير فيها. يبقى هنا دي تعتبر اسئلة ايه؟ اسئلة ذكاء او اسئلة لوجيك، منطق، اكتر منها اسئلة لغة. يلا ايه رأيكم في ده؟ multi generational households benefit families. يعني البيوت الكبيرة، بيوت العيلة، بيت العيلة اللي بيبقى فيه كذا جيل، بيبقى فيه الجد والجدة والأمهات والأبهات وبعدين الأولاد والكازنز والمش عارف ايه. فبيقول لك إن البيوت دي اللي فيها multi generations benefit الفاميليز. مين في دول؟ طبعا في ناس هتتفق وفي ناس مش هتتفق. دول معاهم حجة وسابورت ودول معاهم سابورت تاني خالص. It's not a fact, it's an opinion. طلع لي من دول السابورت اللي بيثبت الكلام ده.
طيب لحد دلوقتي كده جنى محمد وجنى الوكيل، اوكي، وجودي ونورين تمام ماشي، نايس تراي، مش مهم يعني غلط ولا صح، المهم ان احنا بنحاول يعني. ريناد تمام برافو. رهف، نورين تمام، اوكي، يحيى وسلمى وإياد وحبيبة. طيب انا دلوقتي مستنيه بس ايه، احمد، مستنيين كده احمد. برافو تمام ماشي، مش مشكله. هو هنا بيقول لك المالتي جنريشنال هاوس هولدز بنفيت، يعني احنا عايزين ندور على حاجه يبقى فيها ايه بوزيتيف يعني. اول اجابه اللي هي الاجابه الصح يعني بتقول لك ان في واحده خبيره كده sociologist ميجان ميتشل says when a grandparent lives in the home، لما بيبقى في معانا جد او جده، parents feel less pressure، دي حاجه ايجابيه، دي benefit because there's another adult to cover child care and other domestic responsibilities. فدي ماشي، دي ممكن تعمل support، وهي يعني هي sociologist، يعني هي تعتبر دارسه الموضوع واكسبرت فيه. طب نبص على تاني واحده. when I retire I want to be close to my children and grandchildren. In fact, I've begun a conversation with my son about moving in. هو واحد شخص عادي من عامة الناس بيقول أنا هتقاعد وهروح أقعد مع أولادي. هل هو جاب سيرة benefit؟ لا، ده بيتكلم على البلانز بتاعت شخص عادي جدا ما بتثبتش أي حاجة. تالت واحدة. According to a survey conducted by the Pew Research Center, 18% of Americans live in multi-generational households. في ناس كتير قوي اختارت الاختيار ده، هم اتخدعوا بحتة بقى سيرفي بقى وريسيرش سنتر، ولكن السيرفي ده ما بيثبتش حاجة، هو بيدي لك معلومة لكن ما تكلمش على ايه، على حتة البنفيت، يعني الجزئية اللي تحت دي اللي هو السبورت اللي تحت ده. Why doesn't it work? It doesn't work because it doesn't talk about a benefit. احنا عايزين حاجة بتورينا ان في benefit في الموضوع. يبقى هي أول واحدة. اوكي اللي بعده contrary كان في حد المرة اللي فاتت سألني على معناها. contra، أي كلمة فيها contra معناها عكس opposite. يبقى contrary to what some may say, bike sharing programs are safe. bike sharing programs are safe. يبقى احنا عايزين الدليل على ال safety of those programs، وعايزين الدليل ده يبقى من مصدر موثوق. يبقى هنا في شرطين عشان الإجابة تبقى صح. المصدر credible و reliable، وتاني حاجة نبقى بنتكلم على السيفتي فعلا، دليل على الفكرة الرئيسية هنا. دايما وانت بتحل النوع ده من الأسئلة، وهنشوف دلوقتي واحنا بنحل بقى أسئلة الامتحانات، انك انت بتشوف ايه الشروط بتاعت الإجابة الصح، بتطلعها منين؟ من الكليم نفسه. ماشي، انا شايفه اهو الناس بتحل اهو، برافو برافو برافو، كله لحد دلوقتي حالل صح. جنى محمد وجنى الوكيل وريناد وسلمى، تمام، شابو. طيب الباقي خايفين ليه؟ مترددين كده، تحسوا حساكوا كده خايفين. انا طبعا ببقى شايفه عندي اهو how many students working. اوكي انا شايفاكوا اهو، تمام. طيب لحد دلوقتي احمد، بسنت، جنى وجنى، رهف، ريناد، سلمى. انا مستنيه يحيى، مستنيه نورين. يحيى خلاص حل اهو، برافو تمام. مستنيه حبيبه ومستنيه اياد. ماشي تمام. دلوقتي انا مستنيه حبيبه بس، الباقي كله حل. تمام خلاص كله حل، تمام. طيب الإجابة الصحيحة كانت اللي تحت ده. A team of researchers Seattle based found that cities that adopted bike sharing programs saw injuries
decrease. احنا من الاول قلنا ايه؟ احنا عايزين حاجه تثبت ان البروجرامز دي safe. فهنا المصدر بقى، هنا المصدر موثوق بيه، وده الشرط الاولاني، لان احنا هنا بنتكلم على team of researchers، ناس مش جايه تهزر، ناس بيتصرفوا على اساس علمي، فهم موثوق فيهم، وهم مجموعه مش شخص واحد كمان يعني. ممكن طبعا ناخد بكلام شخص واحد لو هو اكسبرت عادي زي السؤال اللي فات. تمام، دي اول نقطه. تاني نقطه، هم بيتكلموا هنا على ان الانجريز ديكريس. طب ما هو ده دليل على ان البرامج دي، البرنامج ده البايك شيرنج بروجرامز سيف، لان الانجريز ديكريس وبنسبه يعني محترمه 28%. فهي دي كانت الاجابه الصحيحه. اللي بعده، يلا يلا يلا، مستنياك اهو، عماله انا شايفه عندي مين دخل ومين، انتوا عارفين بقى. Public schools should provide music classes because they are important for children's development. دوروا على الإجابة اللي بتتكلم على إيه؟ importance for children's development. development اللي هو التطور، الجروث. إن الأطفال دول المزيكا دي بتعمل لهم growth، بتزود حاجة عندهم، بتزود الذكاء، بتزود الاستيعاب، وكمان يبقى الكلام من مصدر موثوق بيه. ادي الشرطين. اختار لي الاجابه اللي بتحقق الشرطين. ما شاء الله كلهم جاوب صح، برافو. حتى لو جاوبتوا غلط مفيش مشكله، ما تخافوش من الغلط. mistakes are good, mistakes are our friends. طول ما انتوا في الامريكان education يا حبايبي، حبوا الغلط، يعني عايزين نحب الغلط كده. ما شاء الله ما شاء الله، كله جاوب صح المرة دي، مع انه على فكرة السؤال ده مش سهل، بس هو انتوا اللي ايه بتتطوروا ما شاء الله. انا دلوقتي مستنية بس اياد ومارينا وبعدين نعمل ريفيو. اوكي كده فاضل اياد بس. طيب، هي الإجابة هنا الإجابة هنا اللي هي اللي تحت، لأن زي ما قلنا research has shown that music training can help improve الكي كله في كلمة improve السكيلز، الريدنج سكيلز بتاعت الأولاد عن طريق الميوزك. يعني هم موضوع الميوزك ده بيعمل improvement، لأنه بيساعدهم إن هم to distinguish between the sounds and to recognize the patterns بتاعت اللانجوج، فده بيساعدهم في إيه؟ في الريدنج. أوكي؟ طيب. good job. يلا مستنياكم. Tablets should not replace textbooks because overuse of tablets can cause health problems for students. يبقى أنت بتدور على إيه؟ بتدور على tablets causing health problems. بتدور على الإجابة اللي بتتكلم على إن التابلتس دي أس الفساد والأمراض، بتجيب مشاكل صحية للأولاد. ولازم الإجابة دي تبقى من إيه؟ من مصدر موثوق فيه. أنا ملاحظة طبعا إن إيه في ناس بتحل غلط لأن هم اختاروا الإجابة اللي فعلا بتتكلم على الهيلث بروبلمز، لكن لازم برضو نراعي إن المصدر يبقى موثوق فيه، حد خبير يعني. يعني طبعا الناس ايه اللي اختارت الإجابة الغلط يعني هم أكيد عرفوها دلوقتي طبعا. خلي بالكم المصدر يا جماعة، لازم يبقى حد اكسبرت، لازم يبقى حد باحث أو خبير، مش مجرد شخص مثلا بيشتغل في المكان، حاجة مش documented يعني. طب يلا عشان ايه، يلا حلوها كلكم علشان نشرح الإجابة الغلط غلط ليه. This one is really interesting يعني. عايزين إجابة support من مصدر موثوق بيه. أنا دلوقتي مستنية بس إياد. يلا يا إياد. أنا دلوقتي
طبعا الإجابة اللي تحت دي غلط. ليه؟ لأن اللي بتتكلم هنا أو اللي بيتكلم هنا سوري ساينس تيتشر، خلاص هو مش اكسبرت، وهو بيتكلم على الأطفال اللي في الفصل بتاعه بس أو اللي في المدرسة بتاعته بس. ده مش مقياس. دي كده الأفيدنس دي بنسميها anecdotal يعني حاجة كده يعني كلام مرسل أو حكاوي يعني. أوكي، حاجة مش documented، حاجة مش موثقة، حاجة ما اتعملش عليها بحث رسمي. خلاص. في حين بقى ايه هي الإجابة الريلايبل اللي هي دي؟ Some studies have found that usage of هنا studies اهو بنتكلم على دراسات موثقة موثوق فيها، بتتكلم على ان الالكترونيك ديفايسز فيها increased rate of disorders، مشاكل وامراض. امراض في ايه بقى؟ في الماسكيولوسكيليتال اللي هي الجهاز العضلي والسكيلتون يعني بتاعنا. اوكي، نزود مستوى الصعوبة شوية. Standing while you work at a computer is better for your health than sitting. ايه الدليل على الكلام ده؟ الدليل على ان الوقوف افضل من القعاد، ويبقى المصدر موثوق بيه، مش حد كده معدي كده ولا قاعد على القهوة كده وبيقول اي كلام. تمام، برافو جانا الوكيل. تمام، برافو برضو سلمى وريناد، نايس تراي، واحمد ما فيش مشكلة، برافو يحيى. تمام، اي محاولات بيبقى ليها قيمتها، والغلطات برضو مش مشكلة، الميستيكس برضو بتبقى مهمة جدا ان احنا نتعلم. Standing while you work at a computer is better for your health than sitting. اوكي، يلا ثواني بقى وهعمل ريفيو. يلا اللي لسه ما جاوبش يلحق يجاوب بسرعة. هي الإجابة الصح طبعا اللي في النص دي، لأنه الستادي دي بتقول إن الأوفيس workers اللي تحولوا switched from traditional sitting arrangements to standing desks، الظاهر إن في مكاتب مخصوصة لوضع الوقوف يعني، فكان في إيه؟ better health في الموضوع، اللي better mood، more energy، less fatigue، كل دي benefits للستاندينج، فهي دي الإجابة الصحيحة. مس أنا عندي سؤال. اتفضل. بس بالنسبة للسؤال اللي فات هما كانوا قايلين برضه على فكرة كان في بنفيت في التالتة إن هو كان بيعمل بيرن 80 كالوريز ولما بقى اللي هو بقى بيقف وكده بقى بيعمل بيرن ل 210 كالوريز. حلو. طب مين اللي كان قايل الايفيدنس؟ مصدر موثوق بيه ولا كان شخص واحد مش خبير؟ هو كان قال إن هو إن في ستادي، فأتوقع ستادي ديت حاجة يعني موثوق بيها. كانت ستادي. طب انا هرجع لها برضو تاني، هرجع لها تاني معلش. ماشي بعد ما بنخلص الجام يعني ممكن بقى بنراجع الأسئلة، فيبقى فكرني يعني. تمام. تمام. بس اوكي، while walking. اوكي هنرجع له تاني، هنرجع له. هي يعني جانا دلوقتي بتقول ان هو قال while walking، يعني المقارنة كانت مش ما بين السيتنج والستاندنج، المقارنة كانت ما بين حاجات مختلفة، فيمكن ده اللي بوظ الايه الافيدنس. هنرجع لها نبص عليها تاني، بس خلينا نشوف بقى السؤال ده. المرة دي عندي 4 اختيارات، دول خلاص آخر سؤالين، السؤال ده واللي جاي، عشان نبقى كملنا 10 أسئلة. فايه رأيكم في هذا السؤال؟ طيب لحد دلوقتي حبيبة وسلمى ثانك يو جاوبتوا، برافو عليكم، جاوبتوا صح كمان. It's important
that even very young children have periodic dental visits. ده رأيي كده إن هو مهم جدا إن حتى الأطفال الصغيرين خالص يعني لازم يروحوا يعملوا تشيك على عند الدنتست. فين الإيفيدنس المظبوطة للكلام ده؟ أول واحدة بتقول according to a commenter on a medical website, baby teeth are important not only for chewing and talking, but because they form a pathway for permanent teeth to follow. طيب وتاني واحدة pediatric dentists like pediatricians have training and experience in treating children, and these health professionals are located across the country. مش هقول اختار. لوسي مورينو. هي صح ما don't second guess yourself، ما تشكش في نفسك، بس الفعل اللي انت كتبته لي في الشات صح يا احمد. Lucy Morino, a pediatric dentist, advises that if a young child has a toothache, parents should rinse the problem area. The American Association of Pediatric Dentistry, طب أسنان الأطفال يعني, recommends that a child have his or her first dental checkup when the first tooth appears and then subsequent checkups every 6 months. أنا شايفة كده إن إيه فاضل 3. هو كله ما شاء الله حالل صح. ليه؟ لأن الشرط هنا باين قوي. إحنا هنا بنتكلم على الدنتال تشيك اب أو الدنتال فيزيتس، والحقيقة هو في إجابة واحدة بس هي اللي تعتبر ريليتد. ما خلي بالكم بقى لما هنحل أسئلة امتحانات دلوقتي حالا إحنا بندور على الإجابة الريليتد للي في السؤال ده، اللي أنا بدور عليه حاجة ريليتد. فأكتر إجابة ريليتد هنا مين؟ أنا لسه مستنية في 3 لسه ما جاوبوش. أحمد جمد قلبك يا أحمد. وريناد. ما انا قلت لك هي الاجابه اللي انت كاتبها في الشات. يلا ها كليك ات. طيب انا a few seconds كده وهدوس هعمل ريفيو. هي طبعا اللي تحت دي هي الوحيده اللي ريليتد للموضوع اصلا، وبتتكلم على التشيك اب فيزيتس، وان هو مهما كان الطفل ده صغير لازم يعني ان شاء الله حتى وهو عنده 6 شهور يعني قبل او اول ما السنه الاولانيه تبدا في الظهور. تمام، فهي دي الإجابة الصحيحة. آخر سؤال بقى هنعمله وبعدين ننقل على أسئلة الامتحانات بقى الحقيقية بقى the real fun. Expensive athletic gear، ملابس الرياضية الغالية doesn't improve athletic performance. الملابس الرياضية الغالية مش بتحسن من الأداء الرياضي. إيه الدليل على كده؟ إنه مش بالغلو، أوكي، مش بسعر الملابس الرياضية يعني. يبقى احنا عايزين الإيفيدنس اللي ليها علاقة ب expensive athletic gear، وإن هي ملهاش علاقة ب improving performance. تمام؟ مين بقى في دول بيحقق السبورت ده، بيعمل السبورت ده؟ خلي بالكم نختار السبورت اللي هو من مصدر موثوق. اوكي، لا الإجابة التانية دي اللي هو كلكم عمالين تختاروها هي غلط أصلا. الإجابة التانية دي بتتكلم على إنه some athletes يعني البعض، دي مش دراسة، دي مش حاجة، إحنا ما عملناش إحصائية، ما عملناش دراسة، مش الإجابة دي مش credible، خلي بالكم. تمام؟ طب لو هي مش الإجابة التانية مين بقى؟ عايزين إجابة تبقى من مصدر موثوق فيه. تمام، بس ممكن تكون بتتكلم على الميلز بس. اوكي، لكن يعني هي اكتر تشويس
بتقدم إثبات على الكلام ده. اوكي ثواني بقى ونعمل ريفيو. اوكي احنا قلنا خلاص ليه تاني واحدة ما تنفعش. هنا بيقول لك the expensive compression garments worn by athletes are often believed to improve blood flow and thereby enhance the performance. اوكي في بقى a study of male runners، انا عارفة ان هي مقتصرة فقط على الميل، لكن اهي اتعملت على بني ادمين، يعني انه دراسة واتعملت على فئة كبيرة من الرياضيين، يعني ان هو ما اثرتش ولا حاجه، indicates otherwise، ما doesn't enhance anything. اوكي طب الاجابه اللي فوق we found that people feel no more motivated to exercise when they wear expensive athletic gear than when they wear affordable athletic clothes. هنا بيتكلم على الموتيفيشن which is totally different from performance. تالت واحدة Billy Avila who has played soccer professionally for the past decade said، شخص واحد وهو مش expert، هو رياضي بس هو مش خبير في الموضوع، said in a recent interview that he believes expensive athletic clothing makes no difference. ده شخص واحد بيتكلم على تجربته هو الشخصية، ما ينفعش ناخد التجربة الشخصية ونعممها، الإيفيدنس دي anecdotal. أكتر وأقرب evidence للموضوع هي الأخيرة، حتى لو هي بتتكلم على الميل رانرز بس، لكن هي بتتكلم على بني آدمين في النهاية، يعني إن هم إيه الإكسبنسيف كلوذينج ما فرقتش معاهم في الحقيقة. ما هو البرفورمانس ده جاي منين؟ الانهانس بيرفورمانس المفروض ان هو بيجي من الامبروفد بلاد فلو. اوكي لو انا قلبي مش تمام، مش قوي، والجهاز الدوره الدمويه عندي مش قويه، ما انا البرفورمانس بتاعي مش هيبقى ضعيف، مش هقدر اجري بسرعه، هنهج، هعمل. ففي جارمنتس اكسبنسيف المفروض ان هي بتحسن من الاداء الرياضي، اكتشفوا عملوا دراسة على رانرز وهو صادف ان هم كانوا ميل، بس هي دراسة في الاخر، وهي دي اكبر دليل على ان الاكسبنسيف جارمنتس دي ما كانتش عاملة اي فرق. تمام طيب احنا كده ايه we will end الجام. كلكم ممتازين، كلكم يعني عملتوا شغل جامد جدا. اوكي I'm so proud of all of you طبعا، يعني برافو عليكم. طيب انا دلوقتي اهو قاعده، انا شايفاكوا اهو انتوا بتخشوا معايا في الجيم اهي. احنا هنحل طبعا دلوقتي اسئله امتحانات فيعني ايه طبعا لو في حد عنده الميوزك تقدروا بقى تقفلوها، اكيد اللعبه دي مش غريبه عليكم يعني. اوكي طيب انا دلوقتي اهو انتوا داخلين اهو قدامي، مارينا وجودي وحبيبه وجنى واحمد وجنى الوكيل وبسنت، انا مستنيه الباقي بس عشان ابدا الجيم. ويحيى اهو وسلمى، اهلا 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 وسهلا، ونورين. مين تاني ناقص؟ ها مين ناقص؟ اياد. مين؟ ريناد. ريناد. yeah sure take your time حبيبتي. اوكي خلاص احنا كده كلنا موجودين اهو. اول ما هدوس ستارت طبعا كل واحد فيكم بقى ايه يقدر يحل، وزي ما قلنا مش مشكلة الغلطات والكلام ده، مش مشكلة ان احنا نغلط، يعني it doesn't matter. كل ما هنغلط كل ما هنتعلم، كل ما يعني ايه بنتعلم من اخطائنا يعني. طيب هو المفروض انه ثواني كده ايه هطلع لكم السكرين بتاعتكم بيبقى شكلها ايه برضو. اوكي المفروض ان دي بقى سكرين. بس ينفع تحلي أول حاجة معانا؟
حاضر ماشي اوكي، نحل اول واحده مع بعض. زي ما انتم شايفين ده سؤال الامتحان بيبقى شكله كده. In her 1921 poem Spring, Edna St. Vincent Millay، يبقى هي كتبت poem اسمها Spring. هي بتعمل ايه بقى؟ She subverts conventional depictions of springtime. كلام كبير قوي، بس الموضوع سهل جدا. لما انا بيبقى عندي مشكلة في اي فوكاب بقوم عاملة الآتي، جوجل بقى dictionary.com اي حاجة. subvert هي معناها تخريب بالعربي، ممكن لو عايزين المعنى بالإنجليش معناها to destroy something, to undermine, to oppose, to destabilize. اهي المعاني كلها هي، يعني اختار بقى اللي تعجبك، بيدي لك 1000 معنى ومعنى للكلمة. فانت طبعا انا لما هديكوا دي as a homework assignment، يعني الاكسرسايز ده لما هديهولكوا homework assignment. حاضر يا احمد حاضر. انا هديهولكوا على الفا تيست بريب، يعني هديكوا لينك على الفا تيست بريب علشان طبعا يطلع لي الريبورت اللي احنا عارفينه ده. لكن انا دلوقتي انا بعمله على شكل لعبه يعني وسباق. ايوه اتفضل يا احمد. ها you have a question؟ مس تقدري تبعت لنا اللي هو الكوزيز ده مرة تانية عشان نبقى نحله بعدين بعد yes. الحصة يعني. ما انا هبعته لكم assigned as a homework عشان تحلوا لوحدك، لان انا طبعا لو بعتها بالشكل ده بيبقى لازم تستنى لما بقيه المجموعه تخش ولازم تحلوا مع بعض وبتاع. لا انا هبعتها لك as a homework assignment، وهبعتها لك كمان وده الاهم، لان هم دول 10 بس، دول 10 اسئله بس. لا انا هبعت لكم اسئله اكتر بكتير على الفا تيست بريب. بصوا معلش هعطلكم شويه عن الحل، هبعت لكم طبعا اللينك يعني اهو. command of textual evidence اهو. ده الاكسرسايز كامل عبارة عن 37 سؤال، اللي هي كل الأسئلة اللي موجودة على موقع خان أكاديمي أنا جمعتها وحطيتها هنا. الاكسرسايز ده مهم جدا، النوع ده من الأسئلة مهم جدا، مش عشان حاجة، مش عشان الأسئلة دي هتجيلك تاني مثلا زي ما هي في الامتحان، نو. لكن هي طريقة تفكير، أنا هوريها لكم دلوقتي وإحنا بنحل مع بعض. أوكي؟ يبقى اهم حاجه بس لما تتزنقوا في معنى كلمه وانتوا بتحلوا لوحدكم هتعملوا ايه؟ google.com او dictionary.com او merriam-webster.com او word hippo. طلع بقى معنى الكلمه بالعربي بالانجلش باللويندي، المهم انك تعرف معناها، وده بيزود الفوكاب، يعني هو ده بقى الفوكاب اللي تقعد تحفظه. طيب قدامك هنا دلوقتي هو بيقول لك ايه؟ ان في واحده اسمها ادنا فينسنت ميلاي كتبت poem زمان خالص سنة 1921 اسمها الربيع Spring، وهي subverts ال conventional يعني ال traditional depictions يعني descriptions أو portrayals of spring. يعني هي في البوم دي بتقضي تماما، بتدمر خالص الصورة التقليدية اللي احنا نعرفها عن الربيع. ثانية واحدة بقى، ايه هي ال conventional depiction of springtime؟ What do you know about spring؟ انتوا كريناد ورهف وجنى وإياد ها، ايه ال conventional depiction of springtime that you have؟ انتوا عارفين الربيع ان هو ايه؟ السيزن بتاع ايه؟ بتاع الجمال الجروث والبدايات والزرع الحلو والجو الحلو والحاجات الحلوة والفلاورز. يس يا رهف صح، والwarm weather and a lot of plants حلو. فهي دي الصورة ايه؟ الصورة المعتادة المعهودة عن الربيع. instead of celebrating يعني بدلا من الاحتفاء او يعني الاهتمام يعني celebrating هنا مش معناه ان هي بتعمل حفلة، يعني معناه ان هي she doesn't appreciate، يعني instead of appreciating the growth and renewal التجدد بتاع الربيع بيبقى جاي بعد الشتاء. الشتاء ده بيبقى مواد كده، كل حاجة بتبقى مدفونة تحت الجليد، وبيجي الربيع بيعمل renewal تجدد. بس ميلاي بقى في البوم بتاعتها disputes كده، يعني argues against الميريت value of the season entirely completely. مشكلة السؤال ده يا جماعة الفوكاب، عشان كده لما بقول لكم ان احنا الفوكاب بالنسبة لنا حاجة يعني حرجة وكريتيكال جدا، انا فعلا ببقى مش ببالغ. اوكي زي ما انتم شايفين
دلوقتي بقى انت لو معاك كراسة الفوكا بانك اللي هي كراسة بنك الفوكابلري اللي كنا قلنا عليها زمان، قلت لكم ان المفروض يبقى معاك كراسة كده تسميها بنك الفوكاب او الفوكا بانك، وتكتب فيها الكلمات اللي بتعدي عليك. انت المفروض دلوقتي تحط فيها ايه؟ كلمة subverts، كلمة conventional. هو ده بقى التسميع اللي انا هعمله بقى. الحصة الجاية عارفين هعمل ايه؟ هعمل لكم كويز سريع، هسمع لكم معاني الكلمات دي، رخامة بقى كده. اوكي، لازم انت تطلع معنى كلمة subvert، conventional، depiction، celebrating، dispute، merit. ولو ما تعرفش معنى entirely بس تالي لا يعني come on أكيد عارفينها طبعا. بس هو بعرف ازاي اجابتي صح ولا غلط؟ بيبان على طول، أنا مظبطاه المفروض إن بيطلع لك الأنسر الصح. كان مش كاتب لي اي حاجه. يبقى لا بس يبقى انا كاتب لي ويتنج خلاص. لا أنا مظبطاه إنه هو يبقى instructor paste يعني تقريبا لما أنا أحل يعني. طب المهم هنا إن هو بيقول إيه؟ which quotation most effectively illustrates the claim؟ مين في دول تعتبر quotation negative عن الربيع؟ To what purpose April do you return again؟ انت جاي تاني ليه؟ Beauty is not enough، الجمال مش كفاية. طبعا واضح ان هي دي. طب تاني واحدة The sun is hot on my neck as I observe the spikes of the crocus، اللي هو الشمس حامية وانا عمالة اتفرج على النباتات والاشواك النبات. تالت واحدة The smell of the earth is good it is apparent that there's no death، شارحة نفسها. رابع واحدة Life in itself is nothing an empty cup a flight of uncarpeted stairs. This one is negative بس مش بتتكلم عن الربيع. ايه الشرطين اللي لازم يتحققوا عشان اختار الإجابة الصح هنا؟ أولاً لازم تبقى الإجابة بتتكلم على الربيع، ثانياً لازم تبقى نيجاتيف. انت جيت ليه؟ انت جاي ليه؟ الجمال مش كفاية، انت راجع تاني ليه؟ اللي هي الإجابة دي. اوكي؟ المفروض ان انت لما بتحل بيطلع لك ان الاجابه بتاعتك كانت كوريكت ولا لا على طول في ساعتها. انا مظبطاها على الاساس ده اهو. انا كده انا فاتحه اكونت ستودنت مش اكونت الانستراكتور. اوكي، هنا انا باين عندي طبعا مين بقى اللي حل ومين اللي ما حلش. اوكي، فهي الاجابه الصحيحه هي زي ما قلت لكم اللي هي اول واحده to what purpose April do you return again beauty is not enough. نخش على السؤال اللي بعده. يا جماعة بصوا، أنا ما قلتش طبعا إن أسئلة الامتحانات هتبقى سهلة، لا أسئلة الامتحانات بتبقى صعبة وصعبة جدا. صحيح إن إحنا كورس بيسكس، لكن أنا I love to give you a taste of التست. ممكن في ناس بتبقى شايفة إن ده بدري شوية، لكن أنا شايفة إن إحنا نجرب، هنخسر إيه؟ خلاص، فحتى لو حليتوا الأسئلة كلها غلط we have nothing to lose، إحنا بنغلط عشان نتعلم. Appreciate and celebrate your mistakes. أوكي؟ استغلوها. تعالوا نحل ده مع بعض. اوكي، مش عايزاكم تزعلوا، تعالوا نحل ده مع بعض. ولو ان في ناس حلت صح يعني وفي ناس حلت غلط عادي يعني. هنا بيقول لك ايه؟ هيب هوب بيداجوجي. بيداجوجي يعني اسلوب تعليم، تيتشنج يعني. اوكي، هيب هوب بيداجوجي يعني التعليم عن طريق الهيب هوب، الراب اللي احنا بنقعد نسمعه ده. is a form of teaching، هو ترجم لك اهو. Hip hop pedagogy is a form of teaching that's gaining popularity across school subjects. عمال بيزداد شعبية. It involves incorporating يعني including hip hop and rap music into lessons as well as using hip hop elements when teaching other subject matters. هو هنا بيشرح لك كل ده، هو بيشرح لك، هو لسه ما وصلش لفين؟ للكليم. الكليم هنا underlined. هو بيشرح لك ان دي طريقة تدريس جديدة عن طريق الهيب هوب والراب والحاجات اللذيذة دي. بيدي لك يعني example بقى. Kwon Neelom's students look for college level vocabulary and historical events in rap songs. يعني في مدرس هنا teacher بيعلم الطلبة بتوعه الفوكاب، الكوليدج ليفل فوكاب، وبيعلمهم كمان يطلعوا historical events منين؟ من الراب songs. تخيلوا بقى، يعني مجنون خالص الراجل ده. بس ناجح، يعني هو نجح ان هو ايه؟ يشدهم. Researchers claim that in addition to developing students social justice awareness، يعني بالإضافة إلى developing يعني تنمية
السوشيال جاستس اويرنس. يعني ايه؟ يعني ان هم يبقوا واعيين للعداله الاجتماعيه، ان مفيش في المجتمع ده ابيض واسود، مفيش ازرق واحمر، مفيش فرق بين الافريكان امريكان والوايت امريكان. تمام؟ فهو بيربي الحته دي فيهم. وايه كمان؟ الهيب هوب pedagogy encourages student success، بتشجع على نجاح الاولاد دول او الطلبه دول by raising الانترست، students interest and engagement ان هم يبقوا involved، ان هم يبقوا حابين الموضوع. يبقى انت دلوقتي فكر معايا كويس قبل ما تختاري الاجابه. انا شايفه دلوقتي ايه مين اللي حل ومين اللي ما حلش. هم 8 من 13 اللي حلوا. اوكي ماشي، انا شايفه في كام حد جاوب يعني. قبل ما تختار اجابتك لو لسه في حد متردد، احنا عايزين الاجابه يبقى فيها شرطين. الشرط الاول ان هي تبقى بتتكلم على انه الهيب هوب بيداجوجي، ماشي، تبقى بتتكلم على الهيب هوب بيداجوجي، وان هي تاني حاجه تبقى بتشدهم raising الانترست. هي دي الكي وورد اللي انت بتدور عليها، raising the students interest and engagement. يبقى which one؟ لحد دلوقتي في 9 من 13 اللي جاوبوا. اوكي تمام، انا مستنيه بس يحيى ونورين، تقريبا هم دول اللي لسه ما جاوبوش. باقي 2 students. يحيى انت لسه معانا؟ طيب تعالوا نبص على الإجابات كده. Courses that incorporate hip hop and rap music are among the courses with highest enrollment and attendance rates. يعني أكتر كورسات الطلبة بيروحوا يشتركوا فيها enrollment وبيروحوا يحضروا فيها attendance، هي دي. يعني هي دي الإجابة اللي هي دليل على إن أسلوب التدريس ده اللي هو الهيب هوب pedagogy بيشد raising student interest and engagement. هي نفس الفكرة، يعني لو تلاحظوا إيه، هي نفس المهارة، هي نفس الحاجة، يعني نفس اللي إحنا كنا بنحله دلوقتي. لكن الفرق بس في إيه؟ لاحظتوا الفرق في إيه؟ في الفوكاب، مستوى الفوكاب. فأنا بقى في السؤال ده مثلا ايه الكلمات اللي المفروض ان انا ازودها بقى على الفوكا بانك، على كراسة الفوكاب بتاعتي؟ pedagogy اوكي. engagement، كلمة engagement، كلمة developing لو احنا مش عارفينها، كلمة developing لو احنا مش عارفينها، popularity لو احنا مش عارفين ان هي معناها شعبية، incorporating. حلو. طب so far so good ولا عندكم صدمة؟ بصوا لو عندكم صدمة من حل أسئلة امتحانات نوقفها حالا. بصراحة أنا a part of me is يعني telling me لسه بدري، العيال غلابة برضو وعضمها طري، ها ولا أنتوا جامدين؟ قدها ولا مش قدها؟ tell me. أيوة كده. برافو برافو برافو، تمام. هي دي السبيريت. انا عايزاكم كده تخشوا بقلب جامد وما تتضايقوش انكم بتعملوا ميستيكس بليز. الميستيكس دي هي الباسبورت للاميزنج سكورز اللي هتجيبوها بعد كده. and the earlier you start and the more you make mistakes the more you will be ready. خلاص later بس on. هي الأسئلة بتيجي طويلة كده؟ هي دي الأسئلة بتاعة يعني لو انت داخلة امتحان السات ان شاء الله هي دي. مش عايزه احبطكم اكتر واقول ان دي اسئله اللي هي الفاونديشنز ليفل، اللي هي اسهل الاسئله السهله يعني. بس طبعا انتوا هتتطوروا مع الحل الكتير ومع تطوير الفوكاب ان شاء الله. الحاجات دي الكلام ده كله هيبقى كلام فارغ، بس هي دي بالظبط اسئله الامتحانات. طب الناس اللي داخله EST او ACT
هتلاقوا نفس الفكرة، نفس فكرة السؤال ده، بس هتلاقوها بشكل مختلف شوية، بطريقة مختلفة سنة في الأكت وفي الإي اس تي، بس هي نفس المهارة، حتة إن أنا بختار يعني إيه سبورت لفكرة معينة، هي بتيجي بس بطريقة مختلفة شوية في الإي اس تي، وبتيجي برضو في الأكت بشكل برضو مختلف شوية. طيب نخش على السؤال اللي بعده، جاهزين ولا إيه؟ يلا جو، انطلقوا. ماشي، المرة دي أحمد أول واحد يجاوب، تمام. أوكي حبيبة، تمام. حابين إن أنا أقرأ معاكم السؤال كده ونشوف إحنا بندور على إيه؟ تحبوا نعمل كده؟ بصوا بقى. roasted green chilies، الفلفل اللي هو الأخضر، الروستد roasted اوكي المشوي are popular، ولا بالمصري احنا بنقول الروستو، اوكي roasted في الفرن يعني، are a popular ingredient، اوكي هو من المكونات المشهورة قوي في ال southwestern cuisine، but the traditional roasting method of burning propane is not environmentally friendly. خلاص، الطريقة التقليدية ان احنا نقعد نحرق في الجاز مش كويسة للبيئة. To see if solar power، عايزين بقى نشوف لو ينفع بالطاقة الشمسية، بقى نعمل الموضوع ده بالطاقة الشمسية could provide a better alternative. ففي الانجينير فلان الفلاني والتيم بتاعه roasted batches of green chilies using 38 and 42 heliostats. ايه بقى الهيليوستاتس دي؟ devices، أجهزة كده، أفران that concentrate sunlight. تخيلوا بقى بيجيبوا اختراع ده، بيجيبوا أشعة الشمس ويعملوا لها كده concentration. عارفين العيال الشريرة اللي كانت بتقعد تحرق النمل بالعدسة؟ عارفين؟ تعملوش كده طبعا يعني. في ناس كده بتجيب العدسة، ولما بنركز السان لايت من العدسة ممكن يحرق، ممكن يشوي حاجة، أوكي؟ فالمهم هم عملوا جهاز كده. The team was successful in reaching the same roasting temperature. الحمد لله نجحوا في حاجة، إن هم وصلوا لنفس التمبريتشر اللي في traditional propane roasting, but they found that propane yielded، يعني gave off faster results، كان أسرع. حلو كده. While the fastest solar roasted green chilies took 6 minutes، البروبين took only 4 minutes. ففلان الفلاني المهندس ده hypothesizes، هي دي بقى اللي احنا ايه هندور على support ليها. hypothesizes بيفترض انه we can reduce the roasting time for solar roasted chilies by using more heliostats. يبقى انت دلوقتي عايز ايه؟ عايز الاجابه اللي فيها more heliostats وايه كمان؟ less time. شرطين اهو، عايزين حراره اكتر ووقت اقل، باينه جدا. مين في دول بقى؟ اظن بانت كده. يلا 7 من 13. بسنت، احمد، جنى، ريناد، وجنى محمد، وحبيبه، ورهف، ويحيى، وسلمى. مستنيه بقى جودي، مارينا، ونورين. يلا شدوا حيلكم يا تشامبس. وادي اهو مارينا حلت اهو، وجودي حلت. ها خلاص كده فاضل نورين. استنياكي يا نورين. اوكي تمام، وادي ماشي اوكي. نورين are you still there؟ يبقى احنا زي ما قلنا بندور على الإجابة اللي بتتكلم على more heliostats. طبعا الهيليوستاتس اللي هم كانوا مستخدمينها ايه؟ بصوا كانت 38 ل 42. عندي إجابة هنا بتتكلم على إن هو استخدم 50 هيليوستاتس اللي هو أكتر انرجي أكتر وإيه؟ وفيور minutes. يبقى أكيد هي دي، ما هي حققت الشرطين. بس كده الموضوع بسيط جدا.
يعني لو احنا مسكناها كده فصصناها صح، هنلاقي ان الموضوع ايه؟ بسيط ومنطقي. السؤال اللي بعده. So far so good. Are you all okay؟ بس بجد انتوا ابطال، انتوا معلمين انكم في كورس بيسكس بتحلوا الكلام ده. خلي بالكم الكلام ده في ناس يعني بتوصل لجريد 12 بتبقى عاجزه عن حل سؤال زي ده. فانتوا ما شاء الله كون انكم تقدروا تعملوا ده دلوقتي ده انجاز، يعني انتوا ابطال والله بجد. طيب The Rock and the Sea is an 1893 poem by Charlotte Perkins Gilman. Again, it's a poem. It's about a rock and the sea. الصخرة والبحر. الصخرة قالت إيه للبحر؟ ماشي؟ In the poem, a rock is portrayed, described يعني as intending to confront. أدي الكيورد الأولانية. And restrain. أدي الكيورد الثانية. Confront يواجه. Restrain يمسك. To hold in check. To control. To limit. أنا قلت الإجابة خلاص على فكرة. أنا كده غششتكم الإجابة. والله أنا لما قلت دلوقتي إن restrain معناها limit، أنا كده I gave away the answer. ف which quotation effectively illustrates الclaim إنه the rock is being portrayed to confront and to limit the power of the sea. حليته طبعا بسرعة صاروخ دلوقتي. ما أنا غششتكم بقى. أوكي. طبعا هي دي اللي هي thy power. thy يعني your. طبعا البوم دي مكتوبة زمان في 1893 كانوا بيتكلموا بطريقة غريبة كده شوية، بدل ما يقولوا your يقولوا thy، بدل ما يقولوا you يقولوا thee، اللي هي طريقة شكسبير دي. uses old English. شفتي بقى، ما دي المفاجأة بقى. yes. على فكرة by the way this is not old English. انت لو شفتي يا جنى old English اللي هو مثلا بتاع البوم اللي اسمها Beowulf مثلا، ولا The Canterbury Tales والحاجات دي، هتلاقيه ان هو غير مقروء اصلا، مش هتعرفي تفهمي منه حاجة. الاولد English اشبه بالجيرمان من الانجليش. هو ده ممكن نقول عليه الميدل انجليش. لا هو كمان مش الميدل انجليش. الميدل انجليش اللي هو كان بتاع شكسبير، وبرضه هتلاقي نفسك ان انت مش عارفه تقري 3/4. هو ده الانجليش الكلاسيك اللي هو بتاع الفتره ايه اللي هي ال 1893 دي، اللي هي يعني ايه الفتره الذهبيه او الكلاسيكيه يعني، لما كانوا لسه يعني بيقولوا ذي وذاي وكده. بس لا ده يعتبر انجليش حلو قوي. بصوا الاجابه الصح كانت بتقول ايه؟ I am the rock presumptuous sea. presumptuous دي كلمه فوكاب حلوه، عايزاكم تحطوها في الفوكا بانك. presumptuous. presumptuous يعني يا مغرور. اوكي، انا الصخره يا بحر يا مغرور. I am set يعني I am ready to encounter thee. encounter هنا اللي هي شبه ايه؟ confront. انا جاهزه لمواجهتك. angry and loud or gentle and still، سواء كنت غضبان وصوتك عالي أو كنت gentle وstill يعني هادي. I am set here to limit thy power. أنا موجودة هنا بقى علشان to limit your power يعني. okay so far so good. nice. حلوة الأسئلة الامتحانات على فكرة، أنا يعني لذيذة. اللي بعده the Milky Way Galaxy، المجرة بتاعتنا، درب التبانة أو درب اللبانة مش عارفة، is composed of millions of stars in a relatively flat structure. okay use your imagination بقى. okay أنا بكره برضو scientific passages I use my imagination. you try to do the same. فهو بيقول لك إن المجرة بتاعتنا composed of millions of stars. خلي بالك بقى، الستار مش بس مجرد كوكب. الستار اللي هي الشمس، زي الشمس كده، في اكبر وفي اصغر. عارفين الشمس بتاعتها بتاعتنا اللي بيلف حواليها 9 كواكب اهو. كل ستار بيبقى حواليها كواكب بتاعتها. فانتوا يعني تخيلوا بقى قد ايه احنا شيء لا يذكر يعني. سبحان الله، اللي بيتأمل في الكون يعني بيعرف ان ايه، مفيش، احنا اقل من ذرة الرمل يعني. المهم the Milky Way
is composed of millions of stars in a relatively flat structure containing a thin disk and a thick disk. يبقى في قرص رفيع وفي قرص سميك. هي عاملة زي القرص أو قرصين يعني. Based on computer simulations and analysis of data، عملوا لها بقى موديلز على الكمبيوتر، لأنه طبعا استحالة إن احنا نقدر نجيب أجهزة يعني تدرك الموضوع من أوله لآخره يعني. Data بقى on the brightness, position and chemical composition of about 250,000 stars، 250,000 نجمة in the thick disk collected from 2 telescopes blah blah blah. الأستروفيزيست علماء الفضاء claim، هو ده بقى الكليم اللي احنا عايزين نثبته ها. they claim ايه بقى؟ claim that the thick disk of the Milky Way formed in 2 distinct phases، في مرحلتين مختلفين تماما rather than one phase single one. ايه الدليل على الكلام ده؟ تاني، الكليم هنا انه الثيك ديسك، 250,000 نجم اللي في الثيك ديسك اتكونوا على مرحلتين مختلفين. هو ده شرط الإجابة بتاعتك، إن هي تكون بتتكلم على إن النجوم اللي في الثيك ديسك اتكونت على مرتين أو على مرحلتين. تمام. It's not about العدد، اوكي، لأن في ناس اختارت يعني في ناس اختارت الإجابة اللي بتتكلم على العدد. احنا مش بنتكلم على العدد، احنا بنتكلم على الوقت، إن الأوقات اختلاف الأوقات يعني. إن النجوم دي سبحان الله اتخلقت على مرحلتين، اتكونت على مرحلتين وقتين مختلفين. There's an age difference، يعني في وقت، في اختلاف في الأوقات أو في أعمار النجوم دي. هتقولي بقى age ودي نجوم وكائن مش حي. هم العلماء الفضاء بيتكلموا على الكواكب والنجوم والحاجات دي إن هي ليها age، إن هي نشأت إمتى يعني. وهم they die على فكرة، سبحان الله they die، يعني هم مش كائنات حية طبعا، بس هم they die off، النجوم بتموت. مس انا yes. اخترت الاجابه الصح وقال لي ان انا اجابتي غلط، يعني انا اخترتها اللي هي اول واحده وقال لي ان انا اخترت ثاني واحده. لا خلي بالك الترتيب مختلف. ايوه انا اخترت اللي هي there's an age difference، دي اخترتها، طب ازاي بس هو قال لي طلعت ان انا هنا اخترت correct؟ the stars the Milky Way ودي ما اخترتهاش اصلا، يعني عملها لي غلط وانا عاملاها صح. طب ابعتي لي سكرين شوت. هو probably يمكن مثلا بالغلط دوستي على حاجة او بس اهو، يعني شايفة الفيو بتاعي انا هنا اللي انت شايفاه قدامك ده اللي هو نفس student view يعني. مش عارفة ايه اللي حصل عندك بالظبط. طيب ابعتي لي سكرين شوت كده واشوف يعني بس هي ليه أول واحدة؟ ايوه هي ليه أول واحدة ومش تالت واحدة؟ بصي، اول واحدة اللي هي بتتكلم على ال age difference about 2 billion years between certain stars. هو بيقول لك ايه؟ ان هم they formed in 2 distinct phases. يعني ايه 2 distinct phases؟ لما اقول لك ان حاجة اتكونت على مرحلتين، يعني نص، يعني مثلا نص النجوم بتاعتها اتكونت مثلا في وقت معين، وبعدها النص التاني اتكون بعدها بفترة. هي دي فكرة الفيزز، صح كده؟ اتكونت على مرحلتين. فايه الدليل؟ صح. ايه الإثبات على الكلام ده؟ ان في age difference 2 بليون سنة ما بين certain stars في الديسك ده. ان في ستارز يعني لما هم عملوا لها تحليل واناليسيز لقوا ان هي اتكونت بدري وبدري كتير، بدري 2 بليون سنة. يعني في فرق كبير جدا. يبقى الديسك ده اتكون على مرحلتين. You get it now؟ Yes. Thank you. You're welcome. السؤال بقى اللي بعده، خليني برضو ايه اقرا معاكم السؤال قبل ما تختاروا الاجابات.
A researcher conducted an experiment inspired by studies suggesting that people may benefit from feeling frightened. ماشي، يعني هو كان عامل تجربة لأن في studies كده كانت بتقول إن الناس بتستفيد من التجارب الرعب يعني in certain circumstances such as when watching scary movies or visiting haunted attractions. عارفين بيت الرعب اللي في الملاهي؟ بيقول لك إن ده بيدي benefit معينة للناس، اللي هي أفلام الرعب، اللي هو الرعب اللي مش حقيقي يعني، الرعب الفيك يعني، الرعب بتاع التسلية. حلو؟ The researcher recruited several participants and had them walk through a local haunted house attraction. يعني عمل تجربة في بيت الملاهي. حلو؟ Immediately after exiting the attraction, each participant completed a survey about their experience. Based on the survey responses, a researcher claims that feeling frightened in controlled situations، مش أي رعب طبعا، لا، الرعب اللي هو إيه؟ كنترول، اللي هو مثلا ان انا اترعب في بيت الرعب، انا عارفه ان انا داخله اترعب، او اترعب في فيلم رعب، انا عارفه ان انا داخله فيلم رعب. كنترول. ماشي. المهم يعني شعور الرعب ده كان بوست، يعني بيزود من البيرسونز مود وكمان الكونفيدنس. حلو. مين بقى في الكوتيشنز دول illustrates او supports او proves الكليم ده؟ مين في دول بتتكلم على انه الله، ده انا لما اترعبت المود بتاعي اتحسن والكونفيدنس بتاعتي زادت؟ اظن باينه قوي. ماشي تمام. ماشي كده، انا مستنيه مارينا ورهف ونورين، بعد كده هقول الاجابه. تمام كده، باقي بس خلاص كده كله جاوب. تمام. طبعا الاجابه هنا ايه؟ very accomplished. accomplished شبه ايه؟ شبه confidence. يعني ايه accomplished؟ حسيت ان انا انسان متحقق، انسان ناجح، يعني انسان عندي confidence. وكمان حسيت ان انا less stressed، يبقى هي دي ايه؟ boost in mood، يبقى هي دي الاجابه. احنا بنشوف الترتيب وهبعت لكم ريبورت وكل حاجه. يعني انا هعمل ريبورت طبعا في الاخر بيبين. مش مهم الترتيب يا جماعه، يعني بلاش نبقى تنافسيين قوي كده. طيب تعالوا نبص ليه الاجابه الاولانيه. انا طبعا مش فاكراها، فانا هدور على السؤال ده هنا. اوكي، فين اهي. الفيرست تشويس اللي هي كانت انهي يا جنى؟ انا جايبه طبعا التشويسز، انا جايبه السؤال على الفا تيست بريب، يعني ده المكان طبعا اللي هتحلوه كهوم ورك، بس هيبقى عدد اسئله اكتر بكتير طبعا يعني. اللي هي دي my friends kept laughing as we were walking through the haunted house، ولا ايه؟ ها اوكي. my friends kept laughing. What does that prove? Does it prove ان الثقة زادت؟ Does it prove ان المود بتاعت الشخص نفسه اتحسن؟ هو واحد بيقول انا اصحابي كانوا بيضحكوا، واحد تاني بيقول انا حسيت ان انا ناجح قوي، ان انا شاطر accomplished، وحسيت ان انا مودي احسن. مين الدليل على انه being frightened in controlled situations can boost a person's mood and confidence؟ الإجابة اللي بتتكلم على أصحابه
ولا الإجابة اللي بتتكلم على إن هو نفسه بقى حاسس إن هو شطور؟ لا غير كمان إن هم while they are walking through the haunted house، يعني دي حاجة تانية بتدمر الإجابة تماما. إن هو إيه بيتكلم على الإكسبيرينس بتاعتهم during كمان مش after، دي برضو نقطة تانية. بس what does it prove؟ يعني إنه my friends kept laughing، does it prove إن هم الكونفيدنس بتاعتهم زادت؟ لا it doesn't. تمام؟ فهنا في نقطتين، إن الإجابة اللي تحت اللي هي اللي صح بتتكلم على إن هو he felt very accomplished، وده مش موجود في الإجابة الأولى. وإن إحنا هنا بنتكلم على after coming out of the house، دي برضو نقطة تانية مهمة. والحاجة الثالثة إن هو بيتكلم على نفسه إن هو المود بتاعه اتحسن. هو ممكن يبقى أصحابه بيضحكوا حواليه لكن هو المود بتاعه زي الزفت، يعني it doesn't prove anything يعني. You get it؟ نخش على بعده. أوكي. ده كده السؤال السابع. هم 10 أسئلة يعني اللي أنا عاملاهم في الجيم دي. زي ما قلت لكم الهوم ورك طبعا هيبقى أكتر من كده بكتير، وأتمنى يا جماعة بجد بليز اعملوا الهوم ورك أرجوكم بالله عليكم for your own good يعني. طيب بصوا هقرا لكم السؤال قبل ما تختاروا الإجابات. نشوف إيه الشرطين أو إيه الشرط يعني اللي بيحقق الإجابة الصح. American fashion designer was known for his love of colorful buttons، بيحب الزراير. ماشي. Many of his dresses feature signature dresses اللي هي التصميمات المميزة يعني. feature bold assortments يعني collections جريئة جدا من الزراير throughout the garment، يعني الراجل بيحب الزراير قوي يعني. In a paper, a fashion design student claims that paper هنا يعني ورقة بحثية زي كده research essay. ففي student في مجال الفاشن ديزاين، الستودنت ده بيدعي claims that Kelly's use of buttons as decoration was inspired by مين بقى؟ by his childhood observations of the styles and actions of the women in his family. أنهي quotation بتثبت الكلام ده؟ طيب هنا لازم يبقى في شرطين في الكوتيشن الصحيحة السبورت. إن هي بتتكلم على الchildhood this is number one، وإن هي تبقى بتتكلم على إيه؟ women in his family. مين في دول بيتكلموا على إن هو خد الإلهام من أيام طفولته من نساء العائلة؟ لا ولا يهمك يا أحمد no problem، وإن شاء الله هشوف الهومورك بتاعك مفيش مشكلة. هيا يا شباب السؤال ده إيه رأيكم؟ أول شرط في الإجابة الصحيحة إن هي تكون بتتكلم على his childhood، إن هو لما كان طفل جاله الانسبيريشن ده، وجاله من مين؟ من ستات العيلة يعني. أوكي خلينا نشوف بقى. تمام، ادي احمد وادي جنى وادي حبيبه ومارينا وجنى محمد. اوكي اوكي champions you're doing great. again للمره الاخيره بندور على الاجابه اللي فيها childhood وفيها women of the family some female relatives. ماشي يا يحيى كده فاضل بس جودي. يبقى which one؟ Kelly's grandmother who would repair clothing when he was a child frequently added mismatched buttons to the clothes to draw attention away from any flaws in the garments. ثاني إجابة Kelly was destined to be a designer from a young age. He learned how to sew from his aunt Bertha. بس هنا الإجابة دي بتتكلم على طفولته young age، وبتتكلم على يعني family female relative، لكن ما بتتكلمش على الباتنز.
الإجابة دي اللي بتتكلم على الباتنز. طب تالت واحدة although some of the assortments of buttons appear to be mismatched his most famous designs feature carefully crafted patterns. ما بتتكلمش على طفولته، ما بتتكلمش على inspiration جا من مين، يبقى التالتة دي مش هتنفع. Many of Kelly's contemporaries ما بيتكلمش على his childhood، ما بيتكلمش على women in his family. هي دي his grandmother plus buttons plus childhood، يبقى هي دي الإجابة الصح. And this is how we do it. Very straightforward. مش عارفة جودي، هي النت قطعت عليكي ولا ايه؟ اوكي. تمام. Next question. خلاص بقى، ده آخر واحد هنعمله النهاردة. اوكي. ده محتاج تفكير شوية. As a monthly newsletter formed 1969 by a group of Asian American students at the University of blah blah blah, GIDRA helped raise awareness. يبقى GIDRA دي هي النيوزلتر أو الجريدة أول حاجة، يعني زي نشرة كده عملوها زمان في 1969. يعني مجموعة من الأيجن أمريكان ستودنتس عملوا زي نيوزلتر كده في الجامعة. فالنيوزلتر دي كان اسمها إيه؟ GIDRA. أوكي، أو جيدرا. المهم إن هي it helped raise awareness، إن هي تعرف الناس، توعي الناس about the social and political issues concerning the Asian American community on campus، يعني في الحرم الجامعي and at large، عموما at large يعني بشكل عام. حلو كده؟ يبقى it's about a newsletter. The newsletter had an expansive reach، يعني كان بيوصل لعدد كبير جدا من الناس for a publication of its kind. يعني النشرة دي كانت بتوصل لناس كتير قوي بالنسبة للطبيعة بتاعتها، يعني ان هي مجرد ايه، نشرة كده جامعية يعني. Around 4,000 copies، ده رقم يعني، were published each month. A student writing a history paper however hypothesizes، ده بقى الكليم بقى اللي احنا عايزين support ليه. الستودنت بقى بيقول ان الانفلونس بتاع جيدرا cannot be measured by the number of newsletters published alone. يعني بيقول ان الانفلونس معدي الرقم ده، ما ينفعش ان احنا نشوف او نقيس التأثير بتاع النشرة او الجورنال ده اللي كانت الناس بتقراه. تمام. ما هو في الوقت ده على فكرة الناس ما كانش وراها غير ان هي تقعد تقرا، وده اللي كان بيغير في افكار الناس يعني. فهو بيقول ان الستودنت دي او ده بتقول انه الحقيقه الانفلونس يعني cannot be measured by just the number of printed copies. فمين في دول، مين في الاجابات دي proves الهايبوثيسيس ده او supports الهايبوثيسيس ده، ان الموضوع كان اكبر من مجرد رقم او عدد النسخ، ان هي كانت منتشره لابعد من ذلك. Still waiting for ريناد، رهف، نورين، جودي. يعني a few seconds and I'll end the question. Okay. وبسنت. ماشي يا بسنت، تمام. يلا يلا pick your choice. أنا قدامي بالظبط 5 seconds و I'll end the question. It's this one. People would give copies. Okay. الناس كانت بتاخد الكوبيز
النسخ بتاعه المنشور ده او النيوزلتر ده وبتديها لناس تانية، فهو كان بينتشر على نطاق اوسع كمان من مجرد ال 4000 اللي بيشتروا الكوبيز. يعني الموضوع كان اكبر من مجرد 4000، لا ده يعني الناس بيشتروا ويدوا الكوبيز لناس تانية وهكذا وهكذا، فكان بيوصل لعدد اكبر. you cannot measure الانفلونس بعدد النسخ، لان في ناس تانية كانت بتقرا، في ناس اكتر كانت بتقرا النسخ دي. تمام. طيب احنا كنا قلنا السؤال اللي فات هو اخر واحد، بس خلاص احنا فتحنا ده، نحله بقى بسرعة كده. Some residents in a neighborhood in Atlanta recently founded a community garden. عملوا كده زي حديقة مشتركة community garden inside a local park. The residents agreed to volunteer. هم يعني اتفقوا ان هم يتطوعوا يعني for free to take care of the garden together. Students at a local high school surveyed some of the volunteers as part of a project to understand the impact. عايزين يفهموا تأثير الجاردن المشترك الجديد ده. فالstudents concluded، هم وصلوا الconclusion بقى بعد ما عملوا السيرفي that the new garden benefited the community overall. ازاي؟ by fostering، دي كلمة فوكاب مهمة، fostering يعني تشجيع الconnections، التواصل والrelationships between the volunteers and other residents of the neighborhood who weren't volunteering at the garden. يعني ان الفايدة حصلت ليه؟ لان بقى في كونكشن وبقى في علاقه ما بين الناس اللي في النيبرهود، سواء المتطوعين او الغير متطوعين، بقى في علاقات، بقى في تواصل، بقى في كلام. فمين في الاجابات دول illustrates او supports الconclusion ده ان هم they benefited because of the relations they started forming between each other, between the volunteers and the non-volunteers. Which one of these talks about that? It's as simple as that يا جماعة. يعني واحنا بنحل امتحان it's as simple as that. So remember, you're doing great. You're solving higher order thinking skills reading questions اللي هي من أصعب الأسئلة اللي ممكن بتقابل أي طالب في الأمريكان دبلومة. You are heroes. And it doesn't matter if you make يعني mistakes because we learn from them. طيب عندي هنا بسنت وأحمد وحبيبة وسلمى ويحيى جاوبوا خلاص. And I'm waiting for the rest of you. تمام كده. أنا مستنية جنى. Okay, we have like 5 seconds and I'm ending the question. Okay, تمام. اوكي، ما هطلع السؤال على الالفا تيست بريب. معلش اصلي ضيعته. اوكي، هو ده السؤال، بس معلش انا جبته على الفا تيست بريب لان انا قفلت البتاع. مين في الاجابات دول كانت صح بقى؟ اللي هي ناخدهم one by one. I love we're lucky. ايوه we're lucky بالظبط. في اي حد عايز يعرف ليه الاجابات التانية غلط، ولا I go through them وخلاص؟ يعني مثلا احنا قلنا من الاول الشرط ايه؟
الشرط ان يبقى فيه حوار، يبقى فيه ريليشن، اوكي، يبقى فيه كونكشن. الإجابة الوحيدة اللي فيها relation و connection لما بيقول لك a few expert gardeners living in the neighborhood. We are lucky to have them لأنه some volunteers and I have gone to them a few times with questions and they've been eager to help us and to learn more about the project. فده communication. أول إجابة بتقول I love getting the opportunity to be outside and around nature. It's about enjoying nature. It's not about community and connection and relationships. So that's not gonna work. ثالث إجابة, my favorite thing about the garden is the feeling of pride, creating a beautiful space. Again, it's not about community and connection with others. وآخر واحدة, رابع واحدة, بتتكلم على الchallenges بقى والمشاكل والissues. فدي الوحيدة اللي بتتكلم على communication. أوكي. طب خلاص كده احنا إيه؟ يعني I will end الجيم بتاعتنا دي. وخلينا بقى نتكلم ايه على الريبورتس بتاعتكم. عشان برضو اللي غايب يشوف برضو البارت ده, انه انا بخش طبعا بشوف البرفورمانس بتاعكم, عشان انا بحب اطمن طبعا مين اللي حل مين, مش مسألة مين ومين, بحب اشوف كل واحد فيكم عمل ايه وحل في وقت قد ايه. مثلا يعني مثلا خلينا نبص على اللي هو اول درس ريدنج اللي هو words in context. للاسف انا فوجئت ان كانش في غير 2 بس اللي حلوه. ثانك يو يحيى اند حبيبه. انا عارفه ان الباقي طبعا I know ان انتوا عندكم طبعا. بس تاني واحد ما فتحش معايا, اللي هو تاني homework, قعدت افتح فيه كتير, قعد يعمل لي زي دايرات كده كتيره, وفتحت كذا انترنت, شغلت خلاص داتا. يبقى probably انا مش عارفه, هشوف بقى يمكن it's not approved by الادمن of the يبقى طالما ما فيش ولا حد حاول يخش فيه يبقى في مشكله من عندنا. انا هكلم الادمن بتاع الويب سايت. ولا يهمك يا رهف, مش مشكله. انا بحاول اشجعك والله, هي مش غلاسه ولا حاجه, بس فعلا زي ما انتم شايفين الريدنج والله ممكن يبقى ممتع جدا وممكن يبقى رخم جدا, على حسب انتوا بتعملوا ايه, على حسب انتوا اشتغلتوا على الريدنج ولا لا. انا عارفه ان انا دمي تقيل كده, ماما عماله تدي محاضرات كده and I hate this role. I do it with my kids all the time and I do it with you guys all the time. بس معلش بجد والله يا جماعة, الريدنج مش من الحاجات اللي تتلم overnight, مش زي الرايتنج زي ما أكيد كلنا خدنا بالنا وعرفنا. تمام. فأنا هبعت الفايل بتاع الهومورك تاني, اللي هي لينكات الهومورك اللي هو بيبقى شكله كده, ده عارفينه. أديني أهو النهاردة مثلا اللي هو lesson 8 مثلا, أدي أول لينك أهي, وادي تاني لينك, وادي تالت لينك. تمام. يعني هبعته لكم, ويعني لو في برضو حاجات في السيشنز اللي فوق مش محلولة برضو بليز ميك شور انكم تحلوها. تمام. Do you have any questions؟ احنا كده خلصنا النهاردة.